هاي قدمتش ملبوس. شكوني انا؟ شكون كنت شان دير ربوك انت جمعه. لا يا بابا، لا. صلي على النبي هذا. انت على بالك، لو على بالك انت شنو نعمل لك انا؟ برا بعد زبي لانك برا شرطه. عادي. برا على النكتة. عجبني شرطه، شنو شرطه؟ برا روح. ايش معناها شرطه؟ شنو شرطه؟ شرطه؟ ما حشمتش انت. حرام عليك، انا ما سبتكش. بابا مين؟ بابا بابا مين؟ العباد الكل تسب فينا. برا روح لانك برا اسمه في الاوتيل زوق سبرتيل قرا هذا ما حشمش. العباد ساكته. اوكي، نحكي في لايف. تعري عليك سروال. سبت لي امي وبابا خاطرك شرطه، برا امك اخضر. ريت كيفاش؟ يا بنتي زبي ما حشمتش. انا وحدي، انا في لايف. اخضر تليفون وين؟ هاو خلصوك نروح اخويا. انت علاش امي وبابا خاطرك شرطه؟ علاش؟ انت امي وبابا خاطرك شرطه، امي وبابا ماتوا في كورونا، خاطرك شرطه تسيب لي في امي ومبيتني. هاي بيتني هاي، ان شاء الله واحد من اولادي ما يتفرج. دزيتني وثبت لي امي. sécurité. خاطر ليه عاد؟ علاش ليك امي؟ علاش ليك امي يا معلم؟ علاش؟ خاطر هاي الاولاد سجلوا كل شيء، ها؟ لا لا لا. امه ما عنده حتى. لا عادي، امي وبابا ما كان اليوم تجيني واحد الشرطة يجيب لي امي ماتوا بكورونا. انت طفله صغيره. لا، انا طفله صغيره، انا مريض بالاعصاب. صحتك يا شرطه. نزار داقش حاجتي بيك، كمال خزري حاجتي بيك. هيا عملتها بالعاني يعني. شوف الشرطة قال لي نيكلك امك وابوك. بيتني هي، بيتني هي السفارة بتاع الشيء طابت لك هي. ها؟ حتى انت قلتها لو صبيت. لا خليه. صبيت امه. اعطيني فما كل شيء موجود. انا بحاث اكثر منه، كان هو رئيس منطقه، انا بحاث اكثر منه. انا انصحوا فيه. زياد. طيح شوية من العياط يا بنت. زياد انت. سيبوك سيبوك. شوية عباد. خلوك هكا تقول فكر في بلادك. كل شيء موجود. هب نعم بويا دون امي تفرج شخص خاطر. يعني بيته الراجل تو بالضرب. انا امي وبابا يتسبوا ميتين بالكورونا خاطر الشرطة. ماكش طفله صغيره، هو زاد حتى هو. باهي ماني قليل هاي ما صور حد اماني اه بصوته نجي نجبد. قلت عليها. انا لا حموده حموده، انا قلت عليكم. بنت عليهم. اخويا اسمع، نعبو شراب ها تو ان الوقت كفيل. لا اصحابك هذاك زملاء. نحكي لك كان شكون بالله. اي كمل امي وبابا وانت شرطه وهاي شرطه. تو انا نحكي حكاية مزيانه. سفارات يضربوا بعضهم كيما الرمبو. بابا ينعبوك انت وبو اللي تحبوا انت. براني بقمك ينعبوك تدخل على. سب لي بابا خير بوك خير من بابا. الاولاد سكتوا عليه. الاولاد سب لي بابا، سب لي بابا. سفارة بيجي خير على مريقي كل شيء هاك تشني. تونسي تلاقيك انت تحكي فيه. تونسي يعني تونسي شكون هز؟ برا هز كما قال برا هز الخرال هذيك. بعدين.